هل يأثم الإنسان إذا كان يناجس أحد أبويه ورفع صوتا ليس بقصد جرحهما ولكن ما حدا عليه نجاشة، يعني بيصيح ما مش مانع. إذا وصيح طبيعة صوتي حاجة هو يظهر بيصيح ويكابر أبوه ويبتسم مش ويجزز وقهو هذا عقلك عقله عقل الله شنو ثلاثي هذا ثاني. ولا بيعارضه بلطف بيقول الله أنه تغالطي هذا الله مش هكذا على بأسك الأول بيصيح الله أنه تغالطي وضك بيصيح مثل ما قال الحسين بن الإمام يحيى قال يتكابروا في مسألة علمية قال ما دراك يا حسين ما در أمك قال قولوا ما در أبوك يعني ما دراك وقته يتكابروا في مسألة علمية قال ما در أمك مش هكذا قال قولوا ما در أبوك يعني ما دراك وقته ما جزمت يقول ما دراك وقته قال هكذا. وإما لو هو ضعيف لا نقول إنه قد بيع لنا العقعان، لكن ما دموا إمام يشتري ضبطه ما يسمى العقعان ولا شيء.